انني انا كنرجس وحده من ضحايا ديال العنف النفسي. هم خرجوا، قال لهم سيروا للبيت لهيها، هاد الحوايج غيجيو لكم. ملي مشاو للبيت لهيه، كيجيب داك الثلاثة ديال القرود وكيجيبهم كيدخلهم عليه. قال له شنو؟ قال لهم غير جلسوا، هاد القرود راهم غادي يمارسوا معاكم. انا مربي هاد الثلاثة ديال القرود ومرة مرة كنجيب لهم العيالات. وعطاهم 2500 درهم الوحده. علاش عطاهم هاد 2500 درهم؟ غتقولوا لي علاش عطاهم 2500 درهم وعطاهم الوريقه، l'ordonnance، باش يشريو هاد الدواء. المهم مارسوا عليهم. كتعرف، قال لك القرد على ما كيعاودوا هما، قال لك اخاي ما كيشبعش. حمقوهم، عذبوهم، مرتوهم مساكن الى تا الليل، نفس الطريقه دوش.